هنا انظر إلى الخطأ الذي قام به هذا التقني الذي قام بإصلاح هذه الماكينة من قبل، هو عدم تركيب القطع المطاطية التي تأتي هنا، مما أدى إلى تسرب المياه. وكيف فعلت المياه وصولا إلى المحرك، ممكن حرق بسبب هذه المياه. سأقوم بإعادة تركيب القطع المطاطية اللي هنا ووضع بعض الغراء من أجل منع تسرب المياه واستبدال المحرك بآخر جديد. الحمد لله القطع غير هذه الماكينة متوفرة في سوقنا، كما أن هذا المحرك الذي سأقوم بتغييره هو كما تشاهدون فيه 4 براغي لتثبيته، هو من المحركات التي يأتي تكون مصنوعة داخل في لفها ملفاتها بالنحاس ليس بالألمنيوم مثل هذا المحرك، لأن الألمنيوم أكثر شدة تأثر بالمياه من النحاس. هذه القطعة المطاطية التي تكون مسؤولة على عدم تسرب المياه إلى الجهة السفلية للغسالة. سنقوم بإعادتها إلى مكانها هنا بمساعدة بعض الغراء وإعادة تركيبها، تشغيل الغسالة وتسليمها لصاحبها من جديد.